نشارك معكم الدواء للسعال بطريقة جد مبسطة. غنحتاجو الحليب. هاد الوصفة هذه مجربة مئات آلاف المرات. الحليب هنا يمكن لكم تستخدموا الحليب ديال اللوز أو لا. أنا من الأفضل كنستخدم الحليب ديال البقر. أوكي، هنا عندي اللوز، صحيح على الصوت. هنا عندي اللوز غير محمص، يعني اللوز عادي تقريبا 7 الحبات. اوكي، عندي شويه ديال الزعتر. هذا راه الزعتر الرقيق وكاين الزعتر الغليظ. هذه ماشي الزعيطره، بزاف منكم قالوا لي راه زعيطره. لا، هذا الزعتر الرقيق. يمكن لكم ديروا الرقيق، يمكن لكم ديروا الغليظ، بحال نديروا شويه ديال الزعتر والعسل، نخليوه حتى تغلى. يعني داك النهار الوصفه غير الفيديو كنت مزروبه، درت العسل نخليوه حتى يغلى. هذا الشيء 10 دقائق يغلى مزيان، عاد نضيفوا عليه العسل. هانتوما بقاو مره حركوا باش داك الحليب ما يحتلش ليكم في الكاسرونه. انا راه غنقادو لبنتي لان بنتي مريضه، والناس يسولوني واش الدراري الصغار يشربوه. يشربوه، لان من زمان كانوا كيعطوا للدراري حتى اللي عندهم يربي شهر. اهم حاجه بالنسبه للدراري الصغار غتصفوه ليهم، اما الكبار تشربوه هكذاك بالليلي. انا بنتي عندها 9 سنين فيعني غتشربوه هكذاك. اما بالنسبه للدراري الا كانوا صغار وبعكاكين فمن الاحسن صفيوه ليهم، باش ما توحل لهم شي حاجه. وراه آمن لجميع الأعمار. وبالنسبة للمرأة الحامل في بلاصة الزعتر غديري فليو، لأنه راه كيعطي نفس المفعول، لأن الزعتر سخون على المرأة الحامل. صافي، مرة آمن للناس كاملين وناجح مليار في المية. الوصفة ديال جدة الله يرحمها كانت ديما كديرها لينا، واللي عجبت الملايين منكم ما شاء الله. راه دابا راه جايه العام ونص هذه وانا كنشاركها، ولحد الساعه الناس باقيين مازال كيشكروني عليها وكيقولوا يلا يرحم لك الوالدين على هذه الوصفه. فوصفه امنه 100%. فمن بعد ما غادي يغلى غنضيفوا عليه العسل. ثم من بعد ما فاضلينا نخليه بحال هكذا يغلى. شفتوا؟ خليوه يغلى واحد هكذاك 5 دقائق ونضيفوا عليه العسل. صافي تقدموه. الصحه والراحه. العسل يا العسل الحو يا العسل العادي، بحال اللي كان عندكم. وبالصحه والراحه. وصافي خاص ضروري تشربوه مباشرة قبل النوم. مباشرة حطوا الكاس حداكم وشربوه، يعني في الكادري ديالكم. وبالنسبة للدراري الصغار كيف ما قلت لكم صفوه ليهم. صحة وراحة. وراه بنين، هذا راه كيتشرب بلا مرضى بلا والو، حيتاش بنين بزاف.